واخليك والله العظيم ما تقوم لك قائمة، لا انت ولا عائلتك. وسمعيني، ترى عندي ناس واصله وتكسر الظهر، اكسر ظهرك والله، سمعتيني لو لا؟ ورقمك عندي وطلعته ويسحلوك من شعرك، سمعتيني لو لا؟ تأدبي وصيري خوش بنيه، لا تخليها توصل مواصيل تتندمين عليها انت وعائلتك. الحجارة اللي ما تعجبك تفشخك، والليزر اللي ما يعجبك يشوهك. ضربني وبكى، شوه بشرتي واشتكى. هذه بالضبط جريمة الدكتورة سهى صاحبة صالون هدى بيوتي اللي بالبصرة، بعد ما سلمت وحدة من مراجعاتها بيد موظفة بعيدة كل البعد عن اختصاصات الطب والتجميل الغير جراحي. النتيجة كانت أنه المراجعة تأذت بالحرق واشتكت على شكل تعليق تشرح به حالتها. أكيد الدكتورة المذنبة اعتذرت من الضحية وعوضتها، مو؟ أكيد لا، اتهجمت عليها وهددتها، وكل هذا ونقابة الأطباء العراقيين ما أصدرت أي بيان. على الأقل نقابة الأطباء أغاتي هي واحدة من الاثنين، لو أنتم نايمين ورجليكم بالنقابة وما سمعتوا باللي صار، لو أنتم متواطئين واللي دا يصير بعياداتكم أسوأ من هالحالة، وحق الليزر والرد مكفول.